وانت بتتفرج على نادي الهلال السعودي، مفيش حاجه كده لفتت نظرك على الدكه؟ مفيش حاجه كده لفتت نظرك ورا انزاجي في اي ماتش في اي لحظه جت الكاميرا على انزاجي؟ بص كده في الصوره دي، شايف اللي ورا ده المترجم المصري محمد مدني الشهير بتيتو، وده مترجم انزاجي في الهلال السعودي. الراجل ده بيتكلم اكتر من لغه، منهم الايطاليه والبرتغاليه، واشتغل في مصر، اشتغل مع منتخب مصر مع كارلوس كيروش وروي فيتوريا، واشتغل في النادي الاهلي في تجربه صغيره كده ما اكتملتش يعني، اللي هي كانت مع سواريش، واشتغل في السعوديه مع جوميز. وجوميز لما راح الزمالك كان عايز يجيبه معاه، بس الموضوع ما كملش، اتقال ان هو اهلاوي، فالموضوع ما كملش ان هو يروح نادي الزمالك. والموضوع ما وقفش عند الترجمه بس، الراجل كمان معاه رخصه تدريب من الاتحاد المصري لكره القدم، وخد دورات للمترجمين في الويفا اسمها مصطلحات ومفاهيم، عشان يقدر يوصل للعيبه ويترجم لهم بالمصطلحات بتاعه الكوره ومفاهيم بتاعه الكوره. فان هو يشتغل مع الناس دي كلها، دي حاجه بتدل ان هو مش بس بيترجم، لا ده هو كمان بيعرف يتعامل مع المدربين ومع اللاعبين. فحاجه بصراحه تحسب ليه، وحاجه فخر للمصريين كلهم ان في مصري زي محمد مدني تيتو قادر يعمل كل ده، وقادر يشتغل، وقادر يشرف مصر في مجاله وفي مهنته. فاحنا لازم نعمل عليه سبوت ونشجعه ونقول ان احنا عندنا مترجم عالمي عالمي.